فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. قول السلفية المعاصرة قرآن وسنة بفهم سلف الأمة ليس من خصائص السلفية المعاصرة. هذا اللي هو قرآن وسنة. وأولا مسألة فهم سلف الأمة دي يعني إيه فهم سلف الأمة؟ أنت تقصد الإجماع ولا تقصد الخلاف؟ يعني سلف الأمة لو اختلفوا ستحتج بإيه بالضبط؟ ستطلب المرجح، وإذا أجمعوا فالإجماع حجة. طب سلف الأمة اللي هم مين؟ الصحابة. طب قول الصحابي في حجيته خلاف، ولا التابعين ليس قولهم حجة، ولا الخلفاء الراشدين في الاحتجاج بقولهم خلاف كالصحابة. يعني لما تيجي تسأل واحد سلفي تقول له يا حبيبي يا سلفي أنت تعالى كده نتكلم، يعني إيه قرآن وسنة بفهم سلف الأمة؟ يعني عند الإجماع ولا عند الخلاف؟ والسلف دول اللي هم مين بالضبط؟ يعني اضبط لي يقول لك القرون الثلاثة، وحضرتك أصلا بتقول بحجية التابعين. يا ابني ده أنتوا لا تقولون بحجية قول عمر بن الخطاب. يا ابني ده الألباني بيقول لك عمر بن الخطاب رضي الله عنه فعل بدعة. عمر بن الخطاب الخليفة الراشد اللي قوله شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بأنه محدث ملهم، الألباني لا يتورع أن يقولوا أنه فعل بدعة. يا اخوان انتوا بتضحكوا علينا. تقول لي سلف الأمة، اللي هو مين سلف الأمة؟ اللي هو إيه بالضبط يعني؟ اللي هو الإجماع ولا الخلاف؟ اللي هو أنهي طبقة من الطبقات؟ لو بتتكلم عن الإجماع طب ما تقول إجماع وتريحنا. ليه بتعمل لنفسك مصطلح جديد كده وتعمل لنا روشة في دماغنا؟ ما تقول لي الإجماع، وانتوا أصلا لا تحتاجون بالإجماع على فكرة، أو كثير منكم يعني. وبعضكم يتقلد كلام ابن تيمية اللي قالوا في الوسطية أن الإجماع الذي لا ينضبط هو إجماع الصحابة. ده أنتم أكثر من يخالفون الإجماع، وأنتم منبع الشذوذ ومجمع الشذوذ. فما تجيش تقول لي سلف الأمة، يعني بلاش شغل الضحك على الدقون ده. واحتكرتم هذا الاسم الشريف اللي هو السلفية، يعني احتكرتم هذا الاسم بحيث ان الواحد لما يجي يتكلم على السلف يقول له ايه ده؟ انت بتتكلم على السلف؟ لا انا مش بتكلم على السلف، انا بتكلم عليك انت مش سلف، انت واحد عايش معايا اهو. انت اسمك سلفي لكن انت مش سلف. السلف دول اللي هم الصحابة والتابعين. هو انت عايش معايا اهو، فين سلف ده؟ يقول لك والله احنا بنحب نسمع لشيوخ السلف. يعني حضرتك تسمع الحسن البصري مثلا، الأوزاعي؟ مين شيوخ السلف يا ابني اللي بتسمعهم؟ يقول لك والله بسمع لشيوخ السلف اللي هم مين يا حبيبي؟ اللي هو الشيخ فلان والشيخ علان. طب ما دول عايشين معانا، ليه بتقول عليهم شيوخ السلف؟ ما هم متنيلين على عينهم عايشين معانا وقرفنا اهو، بتقول عليهم شيوخ السلف ليه؟ فهم احتكروا هذا الاسم الشريف اللي هو اسم السلفية وسموا نفسهم سلفية، وبقينا احنا بقى وكل المخالفين يقولوا بيخالفوا السلف ويحتقرون السلف ومش عارف ايه السلف. يا ابني انتم خلف، انتم مش سلف، ده انتوا خلف مش خلف كمان. ركزوا معانا يا اخوانا الله يكرمكم عشان تفهموا القضية عاملة ازاي. سيدنا عمر بن الخطاب الخليفة الراشد المهدي الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم اقتدوا باللذين من بعد أبي بكر وعمر، وقال إن يطيعوا أبا بكر وعمر يرشدوا، وقال فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور. يعني إذا محدثات الأمور والبدع لا يمكن أن تكون هي سنة الخلفاء الراشدين، لأنه بيقول لك اتبع الخلفاء الراشدين، عض على سنتي بالنواجذ وإياك ومحدثات الأمور. يبقى محدثات الأمور حاجة، البدع دي حاجة، وفعل الصحابة حاجة تانية. فسيدنا عمر يخلي صلاة التراويح 20 ركعة، خليفة الراشد اهو، ويجمع الصحابة على ذلك وتجمع الأمة على ذلك، ويستمر عمل المسلمين على ذلك 1400 سنة، مش سنة واثنين وعشرة ومية، 1400 سنة. ويجي الشيخ الألباني في زماننا يقول لك لا معلش هذه بدعة، وإن فعلها عمر برضو بدعة. أصل النبي عليه الصلاة والسلام كان لا يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة كما قالت عائشة رضي الله عنها. طب والإجماع؟ طب وقول سيدنا عمر الخليفة الراشد؟ لا معلش الحديث حجة بنفسه. طب ما هو سيدنا عمر عرف الحديث وفهمه والصحابة كلهم، لا معلش. وبعدين يجي مش مسألة بقى، خد مسألة تانية. الأذان الأول بتاع سيدنا عثمان بدعة، عثمان بن عفان الخليفة الراشد، ده أذان يعني الناس بتسمعه كل جمعة، ده الجمعة أعظم شعائر الإسلام،
معلش بدعة، أصل ما كانش في أيام الرسول عليه الصلاة والسلام. خطبة العيد خطبة واحدة، ليه يا عم؟ ده زمان الصحابة والتابعين وأتباع التابعين و1400 سنة، شعيرة ظاهرة. العيد اللي بيقول لك لو لم يصليها الناس، إذا لم يصليها أهل بلد قاتلهم الإمام، شعيرة ظاهرة. تقول على خطبتين بدعة، يقول لك هي بدعة، هي خطبة واحدة. شو أنا بعد لك كم مسألة، مش بقول لك بقى الشيخ الألباني بيقول حلق اللحية حرام للمرأة والذهب المحلق. سيبك من الكلام ده، هو أصل الباب كله واحد، بس سيبك من الحاجات دي، خليك في الحاجات الكبيرة اللي أنا بكلم فيها. يعني فعل سيدنا عمر بدعة، وسيدنا عثمان مبتدع أو بدعة، بلاش يبقى مبتدع، في فرق بين بدعة ومبتدع، معلش خليك دقيق. سيدنا عثمان عمل بدعة، والصحابة كلهم عملوا بدعة، والأمة كلها عملت بدعة، وانت في زماننا ده اللي عرفت السنة. طيب يا صلاة النبي عليه الصلاة والسلام. إذن الحديث حجة بنفسه، ماليش دعوة بفهم الصحابة، مع ان السلفية عندهم هي فهم السلف، بس معلش ما فيش فهم السلف. هنا بقى بيقول لك الحديث حجة بنفسه وإن لم يعمل به أحد. أمال إيه فهم السلف ده يعني؟ معلش ممكن تفهمني؟ أنت بتقول لي الحديث الكتاب السلفية هي الكتاب والسنة بفهم السلف. طب ممكن بس يعني إذا سيدنا عمر وسيدنا عثمان والصحابة كلهم قلنا عليهم مبتدعة أو عملوا بدعة، فين فهم السلف؟ يعني لما تقول لي الحديث الصحيح حجة بنفسه وإن لم يعمل به أحد من الأئمة، طب ممكن أفهم فهم السلف ده بيجي منين؟ يعني إيه موضوعه كده؟ إيه محله من الإعراب يعني؟ هي كلمة بتتحط وخلاص؟ ما هو إذا تنكبه الأئمة كلهم ما بقاش في فهم سلف أصلا. ما فيش سلف أصلا، ما عندكش سلف في قولك. لا معلش أنا السلفي، ما هو هنا بقى أنا السلفي، يروح جايب لك بقى الشوكاني والصنعاني. فالناس الغلابة فاكرين الشوكاني ده في القرن الثالث الهجري مثلا. الشوكاني ده ميت من يعني 200 سنة ولا حاجة. يعني يا جماعة حرام عليكم والله. يقول لك أنا عندي سلف في المسألة، مين سلفك؟ الشوكاني والصنعاني. يا سلام، الشوكاني والصنعاني هم السلف. لما يجي الشيخ الألباني يقول لن تجد أحدا يقول لك هذا مذهب محمد صلى الله عليه وسلم، لكن ستجد من يقول لك هذا مذهب الشافعي وأحمد. قلنا الكلام ده كتير. هذا الفرض العجيب إن مذهب الشافعي وأحمد شيء ومذهب النبي عليه الصلاة والسلام شيء تاني. جبت منين الخزعبلات دي التي نفرت بها أتباعك عن الفقه وعن الفقهاء؟ لما الشيخ الألباني يجي يقول يسأل ما علاقة علم الفقه بعلم الحديث، وهل يلزم المحدث أن يكون فقيها أم أنه محدث فقط؟ بص الإجابة بتاعته بالحرف. يلزم الفقيه أن يكون محدثا، ولا يلزم المحدث أن يكون فقيها. طبعا قرأت لكم كلام السلف بقى في إن ما أقل الفقه في أصحاب الحديث، والحديث ما ضل إلا الفقهاء. طبعا الألباني ما يرجع بالكلام ده كله، يقول لك لا يلزم المحدث أن يكون فقيها. ليه يا عم؟ لأن المحدث فقيه بطبيعة الحال. لا تخرج قبل أن تقول سبحان الله. لأن المحدث فقيه بطبيعة الحال. هل كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يدرسون الفقه أم لا؟ وما هو الفقه الذي كانوا يتدارسونه؟ هو ما كانوا يأخذونه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن هم يدرسون الحديث. شايف؟ أما هؤلاء الفقهاء يدرسون أقوال العلماء وفقههم، ولا يدرسون حديث نبيهم. هو برضو مصر أن الفقهاء ما بيدرسوش الحديث الذي هو منبع الفقه. فهؤلاء يقال لهم يجب أن تدرسوا علم الحديث، إذ إننا لا نتصور فقها صحيحا بدون معرفة الحديث حفظا وتصحيحا وتضعيفا، وفي الوقت نفسه لا نتصور محدثا غير فقيه. الشيخ الألباني يقول لك احنا لا نتصور محدثا غير فقيه. عرفت الضلال بيجي منين؟ فالقرآن والسنة هما مصدر الفقه، كل الفقه. طب فين الإجماع؟ فين القياس؟ فين قول الصحابي؟ فين الاستحسان؟ فين المصلحة المرسلة؟ فين العرف؟ فين بقية الأدلة المختلف فيها، الاستصحاب وغيره؟ فين يا حبيبي الكلام ده كله؟ ملوش دعوة هو بالكلام ده كله. عشان كده يقول لك أنا عاوز دليل يا عم الشيخ في المسألة. اللي هو إيه بقى دليل؟ اللي هو لازم يكون عاوز نبي قاعد جنبه يقول له ده حرام وإيه يسمي له ده حرام عليك يا زيد، ما فيش قياس، ده حرام عليك يا عمرو، مش يا زيد بس. يعني لازم زيد ما يعمل حاجة النبي يقول له، ولما عمرو يعمل حاجة يجي له نبي برضه يقول له. ده الدليل في عند هؤلاء. ما عندوش بقى هو موضوع استنباطات وقياسات والكلام ده كله. انت تتكلم في ايه؟ مفيش. اتفرج، لو انت شايف ان انا بقول كلام ما بيحصلش، خش اتفرج على الاسك وشوف الناس بتسالنا وبتقول لنا ايه، وشوف اللي انت عايش معاهم يا حبيبي. اللي بيقول لك اصل لا دليل على تحريم كذا، وتفتح كتب الفقه تلاقي ادله ايه
بس محتاجة واحد بيفهم. فبيقول لك القرآن والسنة هما مصدر الفقه، كل الفقه. أما الفقه المعتاد، اسمع بقى، أما الفقه المعتاد اليوم فهو فقه العلماء وليس فقه الكتاب والسنة. والله العظيم يا جماعة هذا عين كلام العلمانيين والمستشرقين والزنادقة الذين يريدون الطعن في التراث. هو ده عينه. يقول لك كتب الفقه دي احنا مش ملزمين بيها يا حبيبي، دي كلها اجتهادات كده، حطها على جنب. احنا مطالبين بالكتاب والسنة. تعال بقى نعيد الطبخة من أول تاني. فبيقول لك الفقه المعتاد اليوم هو فقه العلماء وليس فقه الكتاب والسنة. طب فقه الكتاب والسنة، طب العلماء دول جايبين منين؟ دول جايبين منين؟ العلماء دول بيجيبوا منين؟ بينزل عليهم وحي؟ ادعوا النبوة مثلا؟ ولا هم زنادقة بيجيبوا لنا أحكام من بدون دليل؟ ولا هم مشرعين مع الله مثلا؟ في إيه بس؟ في إيه؟ يقول لك نعم بعضه موجود من الكتاب والسنة، وبعضه عبارة عن آراء واجتهادات، لكن في الكثير منها مخالفة منهم للحديث لأنهم لم يحيطوا بها علما. وانت بقى اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم أحط به علما. الكلام ده هو اللي خالد بهاء قال لي لخبطة ولخفنة، وعندك حق في الشدة بتاعتك مع الألباني. كان ده بعينه. ما علينا. الإمام عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته